بكم البنات، نتمنى نلقاكم بخير وعلى خير ان شاء الله. البنات، هنا نبداو بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. هنا البنات، مبروك عواشركم، تكونوا فرحانين ان شاء الله ما تمنيتوا عند الله. هنا البنات، نشارك معكم جلابه لحت لكم العقيق ديالها باش خدمتها، ونتمنى ان شاء الله تكون من الاعجاب ديالكم. هنا البنات، كما شفتوا معايا، وريتكم العقيق، وريتكم الصم باش خدمت. هانتوما الشكل كيفاش جا، هانتوما الضريس كيفاش جا. دابا درتو بالعقيق، ما شاء الله تا جا غزال. درت ليها الرباطي، خدمتها بالثلاثيه، ويعني الزواق درت العش، يعني عادي فايت مني ليحه عليكم. الكمام كما شفتوا معايا البنات، صراحة جا منظر غزال، كيلبسوه يعني الحاجات والعريسات، واتمنى تكون الاعجاب ديالكم. الصراحة جات غزاله. الفتحة درت غير دريس ديال الجوج كما شفتوا معايا، جا غزال حتى هو، يعني كيجي حلو. والصراحة ديروا العقيق ال vrai باش يجيكم مزيان، حتى الخدمة لا خدمتوها ما تضيعش ليكم. كما شفتوا معايا الصم كديروا الحر، شاركت معاكم يعني ملي بغيت نبداها. الصراحة عطات منظر غزال، ونتمنى تكون من الاعجاب ديالكم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله.